والله ما ساخي، راكب على سكوتر والله ما ساخي. البارح كانت عندي الطيارة واجلتها حتى الغدا ان شاء الله. احنا دابا على سكوتر وفرحان، وعما قريب واحد السيمانة جوج انا في المغرب غتلقاني عاوتاني ما كاين غير فيراري، المازيراتي، وان شاء الله باذن الله واحد الرويس رويس. ولكن رغم ذلك والله ما تلقى بحال هاد الركبة هادي في هاد السكوتر هذا، قسما بالله. وانا لهذه الدرجة جالس كنعجل دابا 6 يومين هنايا باش نمشي نعيش الحياه، نمشي نتريني، نحس بالحياه، عاد نمشي. غادي نضرب واحد السيمانة جوج في دبي، قلت شوية باش يلا نبدا نتادابطا، فهمتي، وعاد نجي للمغرب ان شاء الله. ولكن شوف الله خير، الحياة السعيده. كاينه الطوموبيله ممكن نمشي بها، وانا نقول لا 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 لا، واخا لاصال بعيده، غادي نهز الميطير. احنا الدراري غادي ندخلوا لاصال بميطير هنايا فين كنترينيو. اجي نباركي يا معلم، اجي نباركي. ولا ولا ولا، والله حتى الحياة السعيدة بالرب. وقف لي هذا الشيء، والله لا خيلا لا لا الله. اجي نمشيو نترينيو معلم، اخر حصه. ولكن قبل من الحصة غنمشيو نضربوا واحد ال energy protein ball ونضربوا واحد القهوة باش نوجدو.